الله عليك. الله عليك يا ليلي. يلا ليلي، مش هيك يا ليلي، مش هيك. يقوى عليك ربي، يقوى علي ربي، يقوى علي كان هيك ربي سبحانه. نبيل تضحك اضحك. صاروا عم يضحكوا. 104 104 شو بدهم فيه؟ بدهم يشوفوا. يلا شوفوا شو بدكم تشوفوا، يلا شوفوا. هيك حلو، هيك حلو. ما بدي ورود انا، بدي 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 اكثر من ورود. استاهل وردة. لا اله الا الله، لا إله. محمد رسول الله. توحشني، الله يوريك ما يوحشك. عاشو خاي، توحشني ذا. عاشو خاي. كعبة فريش في راسه في قبه. صار 120. Normalement تجذبي الخليج، انت وينهم جماعة الخليج؟ ليه ما نحبش جماعة الخليج؟ ليه ليه؟ نحبهمش. هي من لبنان. هلا والله، اي والله، حي الله لعيونك هالرقبة سدادة يا صلاح. ليش؟ لانكم ما بتدعموا، ما بشوف حدا يبعث لي قلب، شو بدي اعمل فيكم انا يعني؟ بدي بوظكم. ان شاء الله هيك على راسك وراس امك، هذيك تحبها امك، راهي مش امك واختك يموتوا عليه. شو هي يعني؟ لا هو قال لي خلص انت شو بدك؟ ما شاء الله عليك منورة الدنيا. يلا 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 سكر فديك فدي الدنيا، يلا سكر لي الهدف يا مين انت يا ابو صلاح. شو معناها هدف يا ليلي؟ اكل فش هي عملتها الفوق هذيك الحبة تتسكر. شنو هي الفش ليلي؟ هيك حاطة 10 حاجات انا فوقك. يلا سكر الهدف ولا ما بتقدر على تسكر الهدف. هذه الفش هذه ما عرفتهاش، ما لقيتهاش اصلا. هيك في ال objectif نتاعي هيك فوق تما 10. يا عمر عليه. من بعد يدي. ليش في شيء غالي منك مستحيل؟ يلا سكر لي الهدف مشان ارقص لك. يلا نور ولا روز؟ ليه روز؟ مش ولا روز. اتفقد اللي عندك يا وجهي ومن بعديك اجا تكلم. ليه يعني نجاوب فيه؟ روز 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 bébé، ها روز bébé. اضحك يا سارة، اضحك اضحك، نحبك اليوم تضحك. بدي سلامتك بس بدون رأس. طيب طيب بدون رأس. يلا سكر لي الهدف. ايش باش يسكر؟ عنده level 8 بالله. مين بده يسكر لي الهدف هلا؟ يلا سكروا لي الهدف. في number 1، number 1 هيدا كتير هون يسكر الهدف. No قلنا نحب نعرفوا blue black. فهمتش. Pink or black. هيدا عم ياكل هوا، يعني قصده على شيء تاني. ما بعرف. Bonsoir، شحالك يا number 1؟ Bonsoir number 1. شو المقابل؟ البيئة التونسية. تسكر الهدف. المقابل اني برقص لك بال live. لو بدك تسكر الهدف سكره، لو ما بدك ما بدك. الحمد لله يسترك. كنتي ça va؟ انا هاني داخله في حياة، الله تحفظ من كل شيء، اللهم امين. تونسي بدو guest. Hello, you welcome. نهل او شو يعني نهل او ليلي؟ شو؟ من Hello، ال hello منين؟ من صفاقس. قلت لك منين؟ من صفاقس. طلع لي معك. OK. وين؟ طيب. هيدا وجدي وجدي بشغلات مش منيحة. لا، عشان مشان هيك راح اعمل له block، وهو اصلا مو حلو يعني. اي صفاقس. والأجواء. جت. في جرمدة. وين في صفاق؟ صفاق شو يعني؟ جرمدة، في جرمدة. جيت جهاد. ليلي. هذا منين انت معانا؟ القاسم. لبنان. ايش فيك ما طلعش وين انت؟ تطلع على الخليج يعني ولا شنو؟ ليلي نحكي شو؟ جاست. قلت لك وش بيك مطلعته ما عندكش وين طلعت. نلعبوا.